شوف. شوف. الربعه. ويلي صاحبي، شوف. مالك اخي؟ فات يد ما كاين. مالكش. ما عليكش أصاحبي. مالكش. اش بالك؟ وعادي كارت انت. استقلوا درتي ليه؟ السلام، كنتمنى تكونوا مزيان. في هذا الفيديو ديال اليوم غنمشيو في الشارع وغنديروا بعض الخدع كذا، غنطلقوا على بنادم نهربوه ليهم ونشوفوا ال reactions ديالهم كيفاش غتكون. المهم قبل ما تبداو وقبل ما نخليكم تشوفوا تفرجوا على خاطركم، بغيتكم تنزلوا لتحت وديروا واحد ال subscribe وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وديروا like الى عجبكم ال plan، ومرحبا بالتعاليق ديالكم كيف ما كانت، ونخليكم مع الفيديو. صافي، ها انت شوف عند مص les cartes، غندير لها واحد الدمسه في شكل ياك. دابا انت بغيتك تقول لي stop وقت ما بغيتي ولا شتي اش غنديرو؟ غندير واحد ال test في الاول، مثلا لحت ورقة بحال هكا تبان لك تلاحت ياك، غنشوف هاد الورقة شنو هي. مثلا نقولوا queen، ما شفناش مزيان ياك، queen ياك. غنشد هاد ال queen هادي غنحطها مثلا وسط الكارطه، شنو هي هادي؟ الربعه ياك. الا شديت مثلا هاد الربعه ولحت ال queen، فهمتي؟ كاين بلاتي غنوريك واحد ال plan اخر. هاد المرة انت اللي غتختار ورقة، اختار. درجه. صافي نشوفوا عادي كاملين. ثلاثة carreau. دابا غنشد الثلاثة هادي ياك، ما بقاتش، ما كاينه لا هنا لا هنا. لا مثلا فين غتكون هذيك فين غتكون؟ غنجبد جوج ديال الجوكيرات ياك. الورقة ديالك بطبيعة الحال اللي غبرنا ما كايناش الفوق ما كايناش التحت ياك، هادو جوكيرات. الورقة ديالك الا قلت لك راه باقا تما واش يمكن؟ هذيك اللي غبرنا. لا ديال لا. كانت باقا لا ديال لا. دابا نخفيها بواحد الطريقة اخرى. ها انت غنخفيها بواحد الطريقة اخرى، غندير لها بحال هكاك ما بقاتش، فهمتي؟ وقعت. دابا كندير تنجبدها، اش عندي هنا؟ هذه جوج. الا قلت لك الورقة اللي غبرت راه باقا في يدي، خاصني ندير ليها بحال هكا. كي جاكم هاد مالكش. ما عليكش أصاحبي. مالكش. يلا شكرا الدراري، الله يحفظك. شوف معايا شتي les cartes عاديين ياك، بغيتك تقول لي stop وقت ما بغيتي صافي، ندوز لك les cartes وقول لي stop. stop. هز هاد الورقة، عقل عليها مزيان، وريها الكاميرا ياك مزيان. واش دابا باش نصعبها اكثر بغيتك ديرها في البلاصة اللي بغيتي، انا ما نشوف والو. شد الكارطه، شد الكارطه، انا ما نشوف حتى شي حاجة. صاد ماس كارطه مزيان، عقلتي عليها حتى انت صافي، شتيها مزيان. خلط الاوراق ماشي مشكل، المهم كيما درتي ليه ماشي مشكل صافي. الدمسات كارطه ياك. دابا انت ركز معايا مزيان، الا دوزت les cartes بهذا الشكل واش عندي شي طريقه باش نعرفها؟ ها؟ لا الا كنتي معلمه. ما كاين حتى شي تعلام، كارطه عادية ها. سير. ولكن ركز معايا شنو غيوقع. انت les cartes راه عاديين، غنشد واحد 5 الاوراق، ولكن انت اللي غتقول stop في البلاصة من غنشد دوك 5. قول لي stop. سير. stop. مثلا هنا ياك، 1 2 3 4 5 ياك. غنخلي الكارطه هنا. الخمسة. لا انت حدي معايا، هي ماشي غير غادي تكون، هي غتبقى بوحدها. وي. شوية الربعه. ويلي صاحبي شو. ولكن انا جريت غلط مزيان. شتي؟ خويا ناضي والله ناضي. ولكن ركز معايا دابا، غنشدها هنا ياك؟ ياك ما كاينه لا هنا لا هنا. هذه الربعه شجر، هذه الربعه قلب اسود. باش نوضحوا، اللي اختاريتي هي الربعه شجر اسود ياك؟ عاود عاود. انت سير، انت هز ورقه، هز ورقه، هز ورقه، نشوفوها كاملين، هز ورقة نشوفوها كاملين. مثلا ستة قلوبه ياك؟ هاد ستة قلوبه عرفتي اش غندير ليها؟ عرفتي اش غندير ليها الا قلت لك الربعه راه باقا هنا؟ شتي؟ خويا. يلا يلا الدراري، الله يحفظك ليا، الله يعزك. قول لي stop. Stop. غنشوفوا هاد الورقة هذه اللي قلتي فيها انت stop. دابا مثلا نقولوا 10 ياك؟ هاد 10 هادي سرح يدك، غنديرها لك في يدك ودير عليها اليد الاخرى مزيان. دابا شنو هي هادي؟ هادي 8 قلوبه. الا قلت لك هاد 8 قلوبه غندير لها غير بحال هكا، غتولي عندي 10. شوف هذيك 8 قلوبه ورا الكاميرا. شكرا، الله يحفظك. Les cartes عاديين ياك؟ Les cartes عاديين. راه بامكانك هاد الكارطه، بامكانك زعما باش تعرف، بامكانك تختار 6 مثلا، قلتي لي stop فهمتي، تختار مثلا 10 ياك؟ اي ورقة بغيتي. 6 مثلا عاوتاني قلوبه ياك؟ ولكن ماشي هذا هو ال concept ديال الخدعه. ال concept ديال الخدعه عرفتي شنو هو؟ انت تعرف شتي les cartes كي دايرين من هنا ياك؟ حمراء كارطه، الا قلت لك نديرها بحال هكا تولي زرقاء صافي. وفي راسك حتى هاد الورقة اللي في يدي دابا راه ولات زرقاء عادي، انت عادي. المشكلة دابا غتولي كاملة كارطه زرقاء، اش بان لك؟ وعاديه كارطه انت، اش بان لك؟ ما كاين والو من هنا و les cartes كاملين زرقين. ها؟ اش بان لك؟ اخي فات يد ما كاين، صدمتي كتبان لي. والله شباب. الله يحفظك، شكرا، الله يعزك، الله يحفظك. الخوت هادشي اللي كان في هذا الفيديو هذا، كنتمنى يكون عجبكم ال plan، وما تنساوش ديروا اشتراك، ونتلاقاو في فيديو جديد وخدع جديدة ان شاء الله.